أصحاب الأندلس. يا أهل أندلس لله رحاب الأندلس، برنامج غنائي موسيقي. أعداد نهى هاشم، المرجع الفني والتاريخي توفيق الباشا، تقديم سعاد هاشم وجهاد الأطرش، إخراج يوسف رقة. من شعراء الأندلس الذين أفاضوا بعطائهم الشعري والنثري ابن زمرك، وكان من أشهر تلامذة لسان الدين بن الخطيب الذي قال فيه: شعلة في شعل الذكاء تكاد تحتدم جوانبه، وامتد في ميدان النظم والنثر باعه. هو من مدينة غرناطة، وقد تولى الوزارة فيها في القرن الرابع عشر للميلاد. وكم أوحت إليه من روائع الشعر الصافي وهو يتغنى بها: نسيم غرناطة عليل لكنه يبرئ العليل، وروضها زهره بليل، ورشفه ينفع الغليل. أبلغ لغرناطة سلامي، وصف لها عهدي السليم، فلو رعى طيفها ذمامي ما بت في ليلة السليم. ولنستمع لموشحته: عهد البين إلى عين البكا، ثم أوصاها بألا تدعي بصوت المطرب نازك. كلما
قلبي اشتعل قد سلا حبي وعني رحل وبنار الوجد قلبي اشتعل أكذا يا مجر قلبا شغلا بندى العطل وحبي ترك ومضى عني ولما يرجع عمد البيت إلى ويذيب الروح في نهدته كلما زاد به الوجد اشتكى من فراق واحتراق موجع قد سقاني كأس حبي سقاني كأس حبي مطرا فحفظت العهد والقلب راع وسألت الله أن نبقى معا أنت لي ويذيب الروح في نهدته كلما زاد به الوجد اشتكى من فراق واحتراق موجع عهد البين إلى عين البكا ثم أوصى يا لقلبي صار من حرقته يلهب الآهات في مهجته ويذيب الروح في نهدته كلما زاد به الوجد اشتكى من فراق واحتراق ومن الوشحين الأندلسيين كان لأبو بكر الطليلي نسبة لمدينة طليطلة والتي أصبحت تحمل اسم تولادو موقع مميز بين طبقات الشعراء الأول في الأندلس ونسمع له من المطرب نجيب السراج موشحته هاج شوق السعدي
من أباريق إذا ما عربد أشرقت أنفسها شعراء ووشحي الأندلس نشاركهم في صفاء العيش ونزهة النفس وطيب المقام، وقد أوحت إليهم طبيعتها الغناء بأجمل وأرق النظم الشعري الذي زاوج الغناء والموسيقى وأصبح فنا لا أجمل ولا أكمل. ومن هؤلاء الشعراء ابن عتبة، وهو من مدينة إشبيلية، وكان طبيبا ووشاحا مجيدا. له هذه الموشحة يصف فيها الطبيعة الخلابة في مدينته: الروض في حلل خضر عروس، والليل قد أشرقت فيه الكؤوس، وليس إلا حميا شموس. يفتر ثغر الكمام عن باكيات الغمام، والغصون تميل سكرا لغير مدام. ومن المطربة نور الهدى نستمع إلى موشحته في طاعة الحب. يا بقى ورفرف الفجر
كنا مع حلقة من البرنامج الغنائي الموسيقي في رحاب الأندلس. رحاب الأندلس، إعداد نهى هاشم، المرجع الفني والتاريخي توفيق الباشا، إخراج يوسف رقة.